فانتاستيك. يا ريما روقي شوي على حالك. صعب كتير رامي. ليكي وحياة الله بربطك او بطلعك على الاوضة بقفل عليك الباب. يمكن بريح. ميرسي كثير على ال cadeau اللي بعتيه. كيف صار جرحي؟ ماشي. لك تعيش اختي وعيد ميلادها. Long live my sister. Pardon ماما، من كفي الشرب بحفلة اختي العزيزة. يلا بلا. Okay. رامي ليه ما عم ترقص؟ لانه ما الي رفيقة. بعدين حضرتك ممنوع ترقصي، نسيتي جرحك؟ وحدة بلا مخ. نسيلي الجرح شي شوي. اكيد بس. Hi. Happy birthday. Thank you. Birthday ريما. تعال نرقص. Sorry متضايق شوي. في مجال تتركيني شوي لوحدي؟ Happy birthday. مسيو، بدي أعرفك على رانيا، حضرته بكون رامي. Bonsoir demoiselle، بتحبي نرقص؟ Hi. كيفكم؟